فاليوم ان شاء الله راح نبلش بال unit الثاني. فعندنا اليوم هو ال law. شنو ال law؟ قانون. قانون، order، النظام. النظام. يعني قانون النظام. والنظام. هنا نجي هنا يقول لك match the words، match يعني اربط او وصل، the words كلمات. كلمات ويا من؟ photos. شنو photos؟ صور. صور. عندنا footprint. شنو يعني footprint؟ footprint. footprint، foot بحدها شنو يعني foot؟ قدم. قدم، foot قدم، print بحدها print. طابعة. printer طابعه، صحيح. طابعة. print طباعه او هيك شيء. فلما نجي footprint شنو تجي يعني؟ اثر او طبع. اثر مالت القدم يعني، وغالبا ما يكون يعني تكرم الرجل نفسها وانما تكرم الحذاء. الحذاء. تمام، ف footprint هاي غالبا يعني شلون مثل هاي، شوفها، سبحان الله، ها قدامنا الصوره، رحم الله والديهم، نعم الله عليهم. هاي footprint، فهاي وين راح تجي؟ B، واحد ويا B. هم كصوره وكتوصيل ما تفيدنا، انت تفيد ان تحفظها. هذه حفظ، هذه الكلمة حفظ مهمة جدا، footprint. ماشي، اثنين fingerprint. اصبع. اصبع. طبعة اصبع. okay، طبعة اصبع اللي هي بصمة يعني. الاصبع. بصمة اللي هي G. ماشي، radar speed gun، رادار بوحده شنو؟ كاميرا السرعة. طيب okay، نعيد. رادار بوحده شنو الرادار؟ غالبا يستعملوه بالمطارات، رادار او لاقط او رادار نفسه. رادار، هو يعني نفسه رادار. speed. سرعة. gun. gun. مسدس، سلاح يعني، gun يعني. ف radar speed gun مسدس قياس السرعة. السرعه، اللي هو هذا، هو هذا اذا شايفه يعني. فايش شايفه. هيك شيء بالفيزياء، ماخذيه بالفيزياء؟ لا، بعد ما. اعتقد عندكم بالفيزياء. عندي بالمحل اصلا. شو تسوي بيه؟ اوقات تجيني سيارة ما بيها جيج حماوة. هي. عندي محرار اخليه بالراديتر وعندي مسدس يقيس درجة الحرارة. نفسه بس غير فعليه. هذا شو؟ إيه، هذا يقيس سرعة، ذاك يقيس هذا درجة. اذا نجي نشرحه، انا شبه اتذكره بالفيزياء، هذا شلون يقيس السرعه، ولا هو سيشرحه بالقصة اصلا، يشرحه اصلا يعني. هذا يرسل فد اشارة للسياره، السيارة المنطلقه، وهاي الايعاز راح يرسل ويرجع، راح يصطدم بالمكان اللي دزيته عليه ويرجع، فالسرعه اللي راح بها رجع هو بها راح هي، يقيس. هي هذه. هو بعدين يفصل يطلع لك شو اسمه. فهنا عندنا يا هذا رقم I لو L، هاي I. عندنا الثالثة radar speed gun، مسدس قياس السرعه، وهاي فهم وحفظ يعني، الكلمة حفظ. metal detector، detector شنو؟ كاشف. كاشف. detector. آه. detector كاشف. metal معدن هذا. كاشف المعدن. هذا اللي يستعملوه بالمطارات. بالتفتيش يعني كل اغلب الاوقات، وباشكال مختلفه. اذا بالمول رايح شايفه يصير على شكل باب تدخل بيه، يظل يوصوص. يطوط. يعني يطوط، وما استفادوا من شيء، بس يطوط. شو فهم ما ادري يعني. ف metal detector يكشف المعادن. X-ray machine، machine، machine وين ما تجي machine فهي يعني آلة، machine يعني ماشي. مثل عندك washer machine، wash شنو wash بحدها؟ wash. شاهد غسل. مو watch، wash. wash. wash يغسل، wash بال SH وليس بال CH. زين، washer غساله. غسالة. بس ما تجي غسالة بوحدها، washer machine يعني غسالة كهربائية صارت هنا بهالحاله. فهنا X-ray machine هي الاشعه، اللي هي من هاي اشعه؟ اعتقد هذه اشعه، هذه هي الاشعه. طبعا ما يتقرب، قافلينه. هذه هي الاشعة F. okay، هنا العفو ال F. ال F. بينما هنا okay. ما حاليا هاي ال D هاي. D. هذه ال D، هذه ال D، استلم D وهذه ال F. okay، security camera، هاي security. شيء بعد تعرف. جي، احنا نريدك تعرف crime scene. crime scene، زين، ال scene ال scene مشهد، scene. مشهد. مشهد حتى ممكن يكون سينمائي، مشهد مال مسرحيه، مشهد مال هواي شغلات. مشهد. crime جريمه. مشهد الجريمة. فمشهد جريمة هذا اللي هو C، مشهد جريمه، مكان صارت به جريمه. speed limit، limit شنو بوحدها؟ limit حد. حد. ف speed limit حد السرعه، يعني فد اكو حد للسرعه. هذه المنطقة هنا قايل لك هذه ال zone حدها 20. 20. سرعتها بالعراق اذا تقول له 20 يمشي 20؟ لا، 60. اذا 20 60، واذا 40؟ 100. 100. انت انا واحد من ذول الناس. جا اليوم با هاي اليوم وين راح النقال؟ شوف هاي اليوم دي هاي مالت اليوم، لا، قبل هي هاي. ايش قد سرعة هذا الشيء؟ هاي الفوق مو؟ اي. هذا سرعته 100، ما تعبر ال 100. 100، هسه شوي بعد شوي، والله السيارة نطت بروحها 140، ورا شوي باع 160. 160، كملت في القضية. والله ما احب السرعة. والشارع ايش قد سرعته؟ 100 يعني. ما احب السرعة. هو مو تحب، هو في شارع فارغ والسيارة بيها مجال. انا احب غير شيء. يا تحب التفحيط؟ بس تعرف. ها، security guard، شنو هي security guard؟ security اعرفها، بس guard شنو؟ okay، ال security هي الامان الأمان. والحمايه، ال guard هو الحارس. حارس. هذا. مثل ما يقول له man security. security man ممكن هم ترهم، ممكن security man يعني رجل الحمايه. الأمان. ممكن يعني guard حارس هي بحد ذاتها يعني. فهنا عندنا H. H، ماشي. التوصيل وهالسوالف هاي مو قضيتنا، قضيتنا المفردات. المفردات ذني حفظ، حفظ مهم جدا. وين ممكن تجي؟ ممكن تجي اسقاطات، هاي اغلب شيء يعني، وممكن تجي هواي امور، يعني اغلبها هي الاسقاطات، تمام؟ طبعا هنا عندك شو اسمه، طبعا هنا يقول لك روح على exercise A و B بال activity book، اللي هو وين حاط لك صفحتين؟ 28، 29. فانا رحت سويت لك، جبت لك 28، 8 هنا. نفس الخطة مال هنا. اي، فهنا شوف هاي نفسها هنا، يعني تحل هنا، المفروض تجي تحط كل وحده، مثلا الاولى مو B. يعني ما منطي كلماته؟ ها، يعني نفس الفكرة مالته بس إيه. تنقلهن. تنقل هنا، يعني احنا ما نريد هاي، مو مهم، يعني هاي خوش اضافه منكم وزارة التربيه، لكن يعني لا صعبه. تعيدون. يعني انا اجي من هنا واظل من هناك، ليش؟ على انت لا شنو؟ تخليه هنا box. لا، مو باعتبار activity book، يعني باعتبار، يعني على كل حال عندنا هاي listen، دام قال لك listen معناها ايش بيه هذا؟ موسيقى. معناها يهمل، لان اغلب مدارسنا ما بيها شيء اسمه listen يعني. درستنا بيه. يسمعونكم؟ الله. كله فلاس. اذا درسوكم اياه بالهذا ندرس. شغلوا القصة مال هاي. حلو، يعني سمعتوها؟ انتم بعدك ما وصلتوا، وصلتوا للثاني؟ لا، مو هذا، مو ال unit الثاني، القصة اللي بال unit الاول. حلو. هذا اللي تريد تعرض رجلها بناتها، تعرض بناتها على هذا الرجل هذا اللي يزوجها. هاي بالادب. هو بالادب شرحها هاي القصه. حلو. بس شنو الصور اللي تطلع بيها؟ كلها فاضحه. ها، قصدك إيه. قصدك نزل المسرحية او الفيلم وعرضها عرضها نفسها. على الشاشه. جيد. هي وصوتها يعني، بس بالانجليزي. فهنا لانه هو يعني listen و speaker وما ادري شنو كذا، هاي وفروا تسجيلات حتى نشغلهن. يعني وين نشغلهن؟ الله يخليك. للعلم انا اشتريت مضخم، بس شرد اجيب من المضخم؟ الله يخليك. جيبوها. عندي مضخم جوز. مو هنا دا احكي لك، هنا بال iPad نشغل، لا قد احكي لكم مدرسه، هنا بالنقال نشغل. لا، اجيب المضخم هنا. ماشي. الكل اسمه. هنا أنا قايل لنا باوع هذا التمرين ال B، صفحة 29 بالكتاب، هو مراجعة للأخذناهن. ال used to تتذكرها، وبعد الماضي البسيط، وبعد ليش هو موجود بال unit الثاني؟ هنا الفكرة، أدوات الربط هاي جاي شوفها بعينك، ما حد جاي يقول لك عليها. هنا هذه لما الاستاذ، هاي ملاحظة لكم، لما الاستاذ يقول لك ال used to داخله والماضي داخل والاداه الربط داخله، لا تقول الاستاذ اخذناها بالاول. هي هنا لما قال لك مراجعه معناها ايش بيها؟ يعني موجود. موجودة بالثاني هنا. فقبل راجعها لكم. هو ما يريد يدخلها، هو حر، يعني كل استاذ حر، لكن هي موجودة لو ما موجوده؟ موجودة. موجوده، لان هاي سابقا، طبعا سابقا ما كانوا يخلوها هيك، مو دائما. فلما الاستاذ يقول لك ال present simple داخل، استاذ ليش؟ احنا ماخذينه بال unit الاول. عمي والله عليه تمارين. لا، ما عليه تمارين. ما اريد. فهسه ظلوا اصلا يحطون هذه، ماشي. فهذه لها علاقة هسه هاي didn't شنو شبيها؟ منفية. منفيه. used to. ركز بيها شوي. Didn't have worked. عندي هاي worked. مو يعني. okay، سيف، didn't شنو اداه النفي مالتها؟ شلون؟ بيا صيغة يعني. يعني قصدك بيا مكان؟ بيا زمن. بس ذكرني. بيا بزمن. زمن. لو بزمن، زمن. يا زمن. ما المضارع. مضارع شنو؟ البسيط. المضارع البسيط. وصلت. مستمر. وصلت. الماضي المستمر. وصلت. البسيط. الماضي البسيط هذه. okay، هنا وهذا دليل بان انت ناسي وما مراجع. هاي past simple، هاي الماضي البسيط اللي قاعدتها شو تقول؟ فاعل. فاعل زائد. زائد النفي ال did. did. did شنو وياها؟ did او did not. مو did او not، did not كلها كامله، زائد الفعل شنو؟ فاعل. فعل خالي من مجرد. اضافه يعني. زائد تكمله. فهاي قلنا دائما، قلنا شبيها هاي؟ هاي حفظ. زين، هذه شنو؟ didn't use. هذه هي صح ماضي، بس يا ماضي من ماضي مال used to هذا. ها. ماضي مال used to. استاذ، يعني شبشن اثنيناتهم سوا كلهم. بتمرين واحد؟ تمرين واحد، وقال لك داخلات بال unit ليش الثاني. يصير هذا عقلي؟ اي، عندنا هنا ال used to، هاي واضحه. يا ال used to نعم. وهنا ال used to ايضا، وهنا الماضي البسيط ابو ال ed. يعني عبالي هاي ويا ذيك. اي، وهنا الماضي المستمر، ماشي، بها was و ing، وهنا الماضي ايضا المستمر، وهنا الماضي أيضاً. المستمر. تمام، طبعا جدا عادي انه تنساهن لان هذا unit ثاني، احنا ماخذين بال unit الاول، بداية ال unit الاول. قبل أسبوعين إحنا. ماكو مشكله، ماكو مشكله، لكن هو ولذلك المراجعة ايش بيها؟ تفيد. تفيد ومهمة يعني. فشكرا وزير التربية او ما اعرف من اللي سوى الكتاب، فعاشت ايدكم، لان عندنا سيف ناسي كان. هاي اول فقره يعني. هاي حلوه، هاي جيده، هاي ممتازه. هاي ترى تجي شلون اجت، شلون اسقاطاتها صارت هاي، ماشي. يعني هنا انت حتم عليك انه هذه تجي اسقاطات، ممكن كلش طبيعي وعادي يعني، بس اسقاطات سهلة لان الجملة راح تكون واضحه. يعني أنت اذا didn't لازم قبلها فاعل وراها تكمله، هذه فعل ماضي، فاعل وتكمله. هذه جمع. خلينا نبلش بالجمع. مثلا نيجي هنا، احنا نريد نحل بصوره، نقدر نحل كمعنى، نقراهن ونترجم معناهن، وكان الله يحب المحسنين. اما ما اعرف معنى اروح قواعد. ابلش بال were مثلا، يعني اسهلها. مثلا خلينا نقول لازم تجي ويا الجمع، شنو اللي تجي وياه؟ تجي ويا ال we وال you. وال they. وال you. وال you، وبعد اسم جمع، صح لو لا؟ كم we عندنا؟ وحده هاي. هاي اثنين. هاي اثنين. شي خلصن. بعد ما عندنا بس هن اثنين. بس ذن، ماشي. فهاي تجي اما هنا اما هنا. نجي نقراهن هسه كقواعد، تجي وياها ويا هاي. الباقيات هسه اذا نجي نغير اللون، عندنا هذه I ما تجي وياها، I ما تجي وياها، ال I. she. she. آه. وال I وال he ما تجي ويا هذني، تجي فقط ويا هذه الاثنين، هذه وهذه. بس هاي اول نقطتين حل. اجي اقراهن، we حيث المعنى. اسمعني، we فراغ when we saw the police car، لما شفنا سيارة الشرطة سوينا فلان شغلة، شنو سوينا ما ندري. الثانية شو تقول؟ هم نحن فراغ security cameras but now we have six of them. ركز وياي، هذه اذا تتذكر ال but وال now وياها هنا فعل اللي هو هنا هسه حاليا present simple، صح ولا لا؟ نعم. شنو يجي وياها بالبداية؟ لازم تشغل عقلك شوي وتتذكر شوي، بس شغله شوي شوي، مو هواي. بصراحة اطلع قدام متابع حلو، انا عقلي ما يشتغل. ما يخالف، شغله شوي، جرب. استاذ ذكرني انت، يعني استاذ ما مراجع المادة انا. يعني شغله شوي. present simple، هذا الفاعل عندي. ال were او ال was. ما له علاقة بال were وال was، ركز وياي، ما له علاقة بال were وال was. يعني قصدك الفعل اللي تريده اللي يجي وراها؟ اكو موضوع اخذناه، تخلي جملة بالبدايه، وراها but، وراها اما ماضي بسيط اما مضارع بسيط. هذا هم ال used to. فيها ال used to. ال used. فلازم الجملة اللي حطيناها شنو هي؟ used to. بها used to. نعم. هاي ام ال were بها used to؟ لا. يعني مو هاي، يعني هاي هسه شوفوا هنا، هذه ما بها used to، وهنا سيف عرفها. يابا، اذا لقينا but و now وتكمله مضارع بسيط، فهنا الجملة احنا ماخذيها قبل، لازم used to. هنا هاي لازم use. used to. تمام. بس هاي used to. used او didn't ماكو مشكله، okay؟ احنا ما لنا علاقة بهاي. نرجع وين؟ للثانيه. هاي صارت من يا نصيب ال were؟ من نصيب ال. من نصيب، بدون ما اقرا حتى المعنى، قبل راح اكتب هنا were. ماكو غيرها تاخذها. عافيه، were speeding. اذا اجي اقرا المعنى اقول we were speeding، كنا نسرع، عندما وين؟ we saw the police car، لما شفنا سيارة الشرطة احنا كنا نسرع، ماشي؟ وهنا كمل المعنى مالها. سالفين يعني okay، عندنا اداه ربط، قبلها ماضي مستمر، وراها ماضي بسيط، صح لو لا؟ ماشي. فاحنا اول وحده حليناها عن طريق القواعد 100%. شلون قواعد؟ تقول لي رحنا شفنا ال were ويا من تجي؟ ويا ال we. ويا ال we. اجينا ال we الثانيه، شنو بيها هنا؟ ماضي بسيط. بيها ماضي بسيط. عفوا، مضارع بسيط. مضارع. بما معناه لازم هنا عندنا use، سواء منفيه، ما ادري، بعدين نشوف، ماشي؟ فهاي اول وحده راحت لانه ما ترهم فقط هنا، ماشي؟ عندنا watch هنا، ال watch يا من تجي؟ فيلم. بعد شوف هاي هنا، هماتين عندنا watch، وهماتين شنو عندنا؟ فيلم. فيلم، وهماتين شنو عندنا؟ used to و but. و but. فهاي دليل قاطع جدا بانه هاي هنا تقول I used to watch، اعتدت على مشاهدة افلام الاكشن، on TV، على ال TV، لكن الان I prefer documentaries. documentaries مثلا يعني وثائقية يعني، ماشي؟ او مثلا يسوي لك documentaries عن ريال مدريد، عن برشلونة، عن لاعب فلاني. هسه هاي راحت. نجي هنا يقول له لم نعتد على امتلاك او اعتدنا على حب. نجي هنا عندنا ملاحظة ماخذيها بالثالث متوسط، يقول لك بعد ال like دائما شنو يجي بعد ال like؟ اسم ب ing. تتذكر هاي؟ دائما غالبا 100% يجي بعد ال like اسم ب ing. زين، منو من ذن بيها but وبيها like؟ هاي but وهاي بيها ing، وهاي but بس ما بيها ing. فهاي ايضا دليل قاطع، هاي ملاحظه، like يجي وراها ing. فهاي هنا اجت used to like. حتى انا جيت قلت شنو، وين ال ing راحت؟ used to like، اعتدنا على حب السفر، we used to like traveling، okay، but now I don't like it anymore، حاليا ما احب. ظلت اخر وحده، لم نعتد على، we didn't used to have، لم نعتد على امتلاك كاميرات، لكن الان عندنا ستة من عندهن، ماشي؟ وهذه هي الماضي، عفوا، المضارع البسيط، ماشي؟ فهسه هي عندنا راحت هذه وهذه وهذه وهذه، ماشي؟ اجي هنا عندنا هاي مثلا while. هنا هم ملاحظة بسيطة، دام عندنا while، تشوف، دام عندنا while راحت ال while، اختفت. دام عندنا while فوراها شنو اكو؟ ماضي مستمر. لازم شنو عندنا هنا يصير؟ ماضي بسيط، صح ولا لا؟ هاي اول ملاحظة. فيهن الماضي البسيط اللي عندنا، خلينا نحول اصفر، اللي ماضي البسيط اللي عندنا هاي وهاي، ماشي؟ واضحة هاي؟ واضحة، وهي زين. زين، نجي عوفها هسه حاليا، نزل على وراها. شو يقول لك هنا؟ يقول لك هنا I فراغ my passport so they didn't let me. get on the plane. عوف هاي، حلها واضح بس ما بيها قاعدة واضحة. عندي when هنا نقطة 6، ورا ال when شنو يجي؟ ماضي. ماضي بسيط. ماضي بسيط. هاي الماضي البسيط، هذا الماضي البسيط. ال heard، hear تصير heard. لازم شنو عندي هنا؟ مستمر، صح؟ واثنيناتهم بيهن was، فما عندي فد دلالة ذني. نجي للأخيرة هنا، قل the security guard saw، أيضا هنا security guard شافوا، ماضي بسيط. The thieves، شافوا ال thieves، ليش؟ Because he the screen. ماشي؟ هم ماكو قاعدة نعتمد عليها. نجي هنا هسه. اولا هذه هنا احنا شبه يعني هسه راح تحفظها من هنا جاي. ال security guard هاي تجي اسقاطات هذه. The security guard شاف الحرامية، ليش؟ لأنه هو was watching the screen. كان شبيه؟ was watching، شنو watching؟ يشاهد. كان دا يباوع لل screen. ال screen شنو؟ screen الشاشة. زين، هاي راحت على هالاساس. بعد she فراغ was home، she فراغ home Home from school when she heard the police siren. هاي الوصواصة مالت الطواطة، شو يسميها مالت الشرطة، هاي الويو ويو. فلما سمعت الصافرة مالت الانذار مالت البوليس، هي ايش كانت دا تسوي؟ was walking، كانت دا تمشي. was walking، يلا هنا نسيت. وين رايحة؟ كانت دا تمشي للبيت، رايحة يعني كانت بالشغل من ال school، العفو، كانت رايحة للبيت من المدرسة. اي اصعبهن يعني في فترة ما بعدين يصير اسهلهن يعني. هنا عندنا my passport، ولذلك ما خلوني اصعد بالطيارة، لم امتلكه، didn't have، I didn't have، ما كان عندي الباسبورت ولذلك ما خلوني اصعد بالطيارة. اخر واحدة ظلت يقول لك عندما while my package was going through the x-ray machine، كانت تدخل بالاشعة مالت هذه، I فراغ thought the metal detector، العفو through، خلال، through خلال وليس thought، تمام؟ walked مشيت، لما هاي تمشي انا مشيت. ماشي؟ واضح؟ سهل؟ يراد له مراجعة. اكيد. احنا هسه انت اندليت شبه من عندهم شغلات، واندليتوا حتى انتم نسيتكم هنا جاي تباعون. اذا احد جاي يباوع يجوز يصعد explore. إيه، مو مهم، المهم يستفادون. فهذا حفظ، ماشي؟ طبعا هسه راح تنقله انت بال وين؟ وين تنقله يعني مثلا؟ ملزمة؟ قالوا تريد ادز لك الملف حتى تسخت. يعني هسه استاذ هذا تريدني نقله هنا مو؟ اكيد مو هنا، عندك بالكتاب هذا راح اصور لك اياه بعدين، راح ادز لك ملف كامل. راح تدز لي ملف. نقله كل راح تنقله يعني، وانتم هم نقلوه يعني، ضروري جدا يعني، تمام؟ هم راح تدز لي؟ طبعا هاي لحد الان صار لنا نص ساعه. نص ساعة نصور. بهاي مو نصور بهاي يعني، فراح نوقف لهنا حاليا.